الجولة الرمضانية غادي تاخذنا هاد المرة عند الصديق السي مبارك والسي احمد بدوار ولاد غرس الله اللي جا على الضفة الشرقية من واد ملوية، كيبعد على الطريق الوطنية رقم 15 3 كيلومتر، تابع لجماعة الفريطيسة دائرة زوطات الحاج. خليكم معنا ومع هاد الجولة الخفيفة ونتعرفوا على هاد الدوار. يلا ما تمشيو فين. هذه كنقولوا لها حنايا الصاب. كاين الناس ديال الغرب كيقولوا العكله. كيقول لك اسيدي حنا الاصل ديالنا من الصحراء. واحد البلاصة تحتو. نعم. حلها الواد. يعني الواد وصل حتى لتم. واه كنشوف. حنا غاديين في واحد الجولة استطلاعيه في الدوار كما كتشوفوا معنا. شنو المزايا ديالو في البني ديالو على السيما وعلى الياجور؟ ايوا هو مزيان واحد التاريخ بحال منظر زوين تبارك الله، لوحة رائعة مع الجبل والغيام والشميشه. الا عرفتوا لي هاد الشجرة شنو النوع ديالها؟ قال لك الا قصتيها يرجع بحال الدم. يا سبحان الله. هذاك المحراب راه فين كيصلي الفقيه؟ راه فين المحراب؟ هذا المرضيخ كما كنقولوا له، كاين اللي كيقولوا المرجع. مرحبا بك سيدي. الجود والكرم، الاصل طيب. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو.